لماذا نبكي يا أخويا؟ وماذا حدث؟ حدثني صاحب عن هذا دفعني وشتمني. يا أخي لا تبكي لا تبكي لا تبكي لا تبكي يا أخي لا تنهر السائل، لأن الله تعالى قال في كلامه المجيد: وأما السائل فلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب، ثم يليق بك وبنا أن نتصدق يا السائلين أكثر بالكثير. يا أخي فهمت؟ يا أخي يا أخي لا تنسر في دعائك، لا تنسر في دعائك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.